رغم سوء الاوضاع الجوية والامنية والدنيا تمطر، اجوا ووقفوا وساندوا اخوتهم. هذا الجيش هم ويانا، ونعتب على الطلاب اللي ما طلعوا. طيب يعني ليش تبي تطلع؟ شنو فرقك عن هذول؟ تقول لي اذا ما توقف هسه شوكت توقف ويا اخوتك؟ ها؟ بس اريد افتهم انا شنو انت ناقصك عن هذول؟ شنو اللي تختلف انت عنهم؟ بس اريد افتهم. خلي عندكم غيره واطلع، غيره شوية، خلي عندكم حتى على العالم تموت يومية على مودك.